السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائنا الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. يتجدد اللقاء والموعد مع حضراتكم. وطبعا لا صوت يعلو فوق صوت فوز منتخب السويس. وزي ما شفنا ملحمة حب بين السويسة كبير وصغير. شفنا البلد كلها بترتدي التيشيرت الأزرق. والله زمان يا سويس كله يعني بيعبر اللي بيعرف يعبر بيه بيعبر بيه بالمادة، بالتشجيع، بالهتاف، بالدعم المعنوي، بالدعم الأدبي. بنشكر كل حد سويسي بصراحة. يعني أضاف لمسة ويعني تمام، ويعني دعم الفرقة ودعم النادي. إنما الناس اللي بتهد وتهدم وبوستات ملهاش لازمة وهتروحوا مش هتدخلوا الماتش وهدم في مجلس الإدارة، يا جماعة كل واحد بياخد فترته. حضرتك شايف نفسك حد قوي وبتاع، اتفضل خش ترشح وشوف مستواك قد ايه ومدى فعالية الناس معاك، هتنتخبك ولا مش هتنتخبك، كنت عضو مجلس إدارة ولا رئيس مجلس الإدارة. اتفضل تقدم بطريقة شرعية ورسمية وشوف حضرتك عايز تساهم ازاي بأي طريقة في النادي. لكن موضوع الهدم في مجلس الإدارة والهد في الفرقة وبوستات سلبية وكلام دون فمش هينفع. برضو حد طالع بعد المباراة يقول لك الفرقة مش دون المستوى والكلام اللي احنا بنسمعه كده. حضرتك انت عندك مقدرة تجيب رمضان صبحي ب50 مليون جنيه او زيزو ب50 مليون جنيه. انت يا دوب متهيألي اغلى لاعب عندك مش هيجيب المليون او الفرقه كلها. فنتكلم يعني ايه، رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. تمام، ومد رجلك زي ما بيقولوا على قد ايه لحافك زي ما بيقولوا. تمام، فما نهدمش يا جماعه في الفرقه وندعم يا جماعه. تمام، وربنا يعني يفكنا من ال20 سنه وال22 سنه غياب السويس عن الممتاز. تمام، تقدر تقول كلمه حلوه اتفضل قولها، ما تقدرش ما تصدرش سلبيه للناس وجمهور السويس. وبنشكر طبعا جمهور السويس، بنشكر مجلس الإدارة، بنشكر أعضاء مجلس الإدارة. الجمهور بنشوفه من أول دقيقة من قبل المباراة، الناس بتسافر، ناس بتسيب أشغالها حبا في السويس. بنشكر الناس دي بجد بجد. شكرا لجمهور السويس الوفي المخلص، ألف ألف شكر ليكم. طبعا الحاج سيد شحاتة في حتة تانية زي ما بيقولوا. بنشكر الحاج سيد شحاتة، وده مش جديد عليك، انت ابو الكرم وابو الواجب. وانا مش بشكر كده من يعني بجامل ولا حاجة. الحاج سيد شحاتة معروف عمدة طهطة في السويس، راجل في اي حتة بيوجب وبيعمل لله كتير من غير ما حد يعرف. الناس قالت له منتخب السويس راح ايه يتبرع ب50,000 جنيه، ويمكن في حاجات تانية احنا ما نعرفهاش. نتمنى ناس كتيرة زي ما قلنا في محتويات سابقة. فين الشركات؟ قلنا فين الشركات؟ في ناس بتوع الأدبية برضو اتبرعوا، كل واحد اتبرع اللي ب10 اللي ب20 اللي كده بنشكرهم يعني برضو ما يوازي 50,000 جنيه. بنشوف برضو شباب، بنشوف ناس بتقطع من مصروفها وقود بيتها وبتدعم نادي منتخب السويس، ودي حالة جميلة موجودة في البلد. ألف ألف شكر لكل من حط جنيه لنادي منتخب السويس. ونبرز الحاجات الجميلة يا جماعة، بلاش ان انت عشان تظهر في الصورة ان انت مختلف وكده ان انت تصدر سلبية زي ما قلنا قبل كده. تمام، ألف مبروك لمنتخب السويس، ومش عايزين نطول على حضراتكم. بشكر الراجل المذيع بتاع اون سبورت، هي كانت المباراة متذاعة على اون سبورت وعلى النيل. بشكره جدا، لو قال 100 كلمة في المباراة فقال 99 كلمة السويس. وبشكره يعني بشكره جدا جدا، ويا ريت حد يكتب لنا اسمه في الكومنت او كومنتات. بشكره المذيع ده بجد بجد. يعني دي المذيعين اللي بتعرف تحبب فيها المتابعين ويعلق في ذهنه ويعلق في ودانه. بشكر المذيع ده جدا. وبرضه ايه بنشكر الراجل التاني بتاع النيل سبورت. الف الف شكر لكل من ساهم وزحف وخلف نادي منتخب السويس. ونتمنى عودة السويس تاني للممتاز. برضو بنعيد تاني بنشكر كابتن مين فريد اللي عمل الفرقة من البداية، كابتن سعد فاروق، اي حد ساهم مع الفرقة ومع نادي منتخب السويس على راسنا يا جماعة.
وان شاء الله نادي منتخب السويس نشوفه في الممتاز. والله بدعوات الناس قسما بالله، في ناس كانت بتبكي قسما بالله من اجل نادي منتخب السويس. والله العظيم ثلاثة ما مجامله ولا نفاق. انا شايف في حاله، يعني في حاله كده واصله لي او حاسه كده ان حتى البلد والناس الكبيره في البلد، الناس الكبيره الوزراء ويمكن سياده الرئيس وي وكلام من ده، قسما بالله ما تطبيل ولا حاجه، بس في حاجه حاسه واصله لي كده ان الناس دي عايزه ان السويس ايه يوصل. فبيوصلك من عده حاجات كده، فبتحس ان في دعم مش مرئي لمنتخب السويس. شكرا شكرا لكل من بيدعم السويس حتى لو في الخفاء. كلنا ايد واحده يا جماعه وكلنا السويس. الف الف مبروك لنادي منتخب السويس، يا رب نشوفه في الممتاز. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كوره مع ناصر الغر. السلام عليكم.